اسمع. صحيح عمر. لحقك ال message تاع كمال. اخويا والله بعث لي message كاتب لي فيه ما تعيطوا لي ما تسقسيو عليا. انا والله يا هاد البنادم غير حيرني من الصباح وانا نعيط له تليفونه طافي. اسمع ما يكونش هبل يعني. Officiel هبل، كان قادر يعيط لنا في التليفون يقول لنا واش كاين. اسمع عيط لزهرو كش ما تلقط لي اخبارات وانا نشوف ترى مع بشرى. هيا ومن بعد. الو عمر، جابك ربي الله يخليك قول لي. يا وعلى بالي كنت في بالك وجابني ربي وكنت راح تعيطي لي. اي صاي اني عيطت انا وبسواردي. قولي لي كمال وراه؟ كمال خويا راهو في دارو مع مرته وولادو. يا ولاد الجزائر هذه فيها غير كمال خوك. يا مانيش نهضر على كمال خوك، راني نهضر على كمال تاعنا عبدات. وراه كمال تاعنا وراه؟ يا بشرى اختي لا راكي ديري هكا، جاك الحجر وكورونا ورمضان على بالي باللي خرفتي. نقول لك وراه كمال، قولي لي وراه كمال. علاه؟ اي صح على بالك انا قريت ال message ديالو، بصح انا عمال يتمسخر كيما عوايدو. ما تزيدليش صح disparaît. والله غير حيرنا. اسمعي ما يكونش يعني تبلى بهذاك المرض الله يسترنا وما حبش يهضر. تبلى بهذاك المرض؟ والله غير نبلوكيه من الانستغرام من الفيسبوك من الفايبر من الواتساب، نزيد نقطع حتى الورقة تاع livret famille هذيك. شكون تنحي من livret famille؟ كمال خويا. ها اسمع يكون زعما حرق في بوطي. يا واش من حرقه يا راجل؟ ايه هما اللي ولاو يحرقوا عندنا لهنا شواكه من كورونا. اسمع زعما ما يكونش هكا غلط وخرج مور ثلاثة وكسر الحجر، اي رفدوه la police وداوه الحبس. جاب لي ربي كيما هكا. علاش ماشي انت اللي بعثت لنا message وهربت وتهنينا من جدك؟ Coupez coupez coupez. مالا صاي مش تعيطوا لي خويا، هيا نبحثك. واش مراد قول لي خبرني كش مكان جديد. يا خويا ما بان والو، والله ما بان والو. جاب لي ربي وبالك راهو tournage وما حلبناش. ما تقوليش على بالك باللي كون يديرها هذه الاخرى بيني وبينو، وزعما صح يعني راك sûr يقدر يديرها يعني. نقول لك حاجة، او انا برك الناس مليح قلت لك بالك راهو tournage رسمي 100%. يا جماعة ما بانش، ما كان والو، كان هنا وراح. والله يا خاوتي لا حوست عليه كاع les possibilités اللي قدرت، كاع les options، سيت les logiciels فليت كلش، قيبها لي في حاجة ما كانش ماكتيفي la localisation تاع التليفون ما نجبدها. الزول بالاول صحيتو les hommes. كمال الحمد لله لي بنت، ولا غير خفت عليك كيما خويا وليد بابا ويما اللي راهم في livret famille. الله يعزكم، على بالي بلي تحبوني، على بالي. يا صاحبي شادرت على جالك وشادرت على جالك، عباك شوية ما نوصلها للانتربول. حوست عليك partout، بقى غير الحبس. انا قلت صاحبي خاطيه محال، هاد الصوالح خاطيه. هزار شوسم اسكت علينا اسكت. يا صبروا يا جماعة خليوه يفهمنا. عندهم الحق اخويا كمال، راك هولتنا صاحبي حيرتنا. في الحقيقة يا جماعة ما كاين والو، y a rien يعني. انا نوض الصباح ديسيديت ندير الخير، c'est la première fois في حياتي ندير الخير. درت عمل تطوعي، ايا صدمت على les jeunes تاع الشرق قلت لهم ارواحوا كان نديرو عمل تطوعي. رفدنا l'eau de javel les balais، لبسنا les masques وصدمنا، نيطواينا كلش، ديزانفكتينا كلش، الاشجار الازهار الخور نيطواينا. كان جايز هاد دمقران même هو نيطواينا كلش، الدعوة كاع désinfectée، فيروس ما يدور في الشهر هكذا رجعت الشهر. Comme انا كنت قائد رحله تما ما حبيتش يعني ديرونجوني في العمل الخيري اللي كنت نديرو، هذا ما كان يعني. ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك هالرجاله اللي رفدوا البلاد. شنو قلت لكم قبيلة؟ ما قلت لكمش باللي بالك يكون désinfecté في الشرع؟ زهر اسكت. اي صح، وين راهو مراد يا ناس؟ ايه ورا مراد ميكون زعما. اسكت سوسم. اسمع صحيح عمر، لحقك ال message تاع كمال. اخويا والله بعث لي message كاتب لي فيه ما تعيطوا لي ما تسقسيو عليا. انا والله يا هاد البنادم غير حيرني من الصباح وانا نعيط له تليفونه طافي. اسمع ما يكونش هبل يعني. Officiel هبل، كان قادر يعيط لنا في التليفون يقول لنا واش كاين. اسمع عيط لزهرو. كش ما تلقط لي خبارات وانا نشوف ترى مع بشرى. هيا ومن بعد. الو عمر، جابك ربي الله يخليك قول لي. يا وعلى بالي كنت في بالك وجابني ربي وكنت راح تعيطي لي. اي صاي اني عيطت انا وبسواردي. قولي لي كمال وراه؟ كمال خويا راهو في دارو مع مرته وولادو. يا ولاد الجزائر هذه فيها غير كمال خوك. يا مانيش نهضر على كمال خوك، راني نهضر على كمال تاعنا عبدات. وراه كمال تاعنا وين راه؟ يا بشرى اختي لا راكي ديري هكا، جاك الحجر وكورونا ورمضان، على بالي باللي خرفتي. نقول لك وراه كمال، قولي لي وراه كمال. علاه؟ اي صح على بالك انا قريت ال message ديالو، صح انا عمال يتمسخر كيما عوايدو. ما تزيدليش صح disparu. والله غير حيرنا. اسمعي ما يكونش يعني تبلى بهذاك المرض الله يسترنا وما حبش يهضر. تبلى بهذاك المرض؟ والله غير نبلوكيه من الانستغرام، من الفيسبوك، من الفايبر، من الواتساب، نزيد نقطع حتى الورقة تاع livret famille هذيك. شكون تنحي من livret famille؟ كمال خويا. اسمع، يكون زعما حرق في بوطي. يا واش من حرقه يا راجل؟ ايه هما اللي ولاو يحرقوا عندنا لهنا، شواتهم الكورونا. اسمع زعما ما يكونش هكا غلط وخرج مور ثلاثة وكسر الحجر، هيا رفدوه la police وداوه الحبس. جاب لي ربي كيما هكا. علاش ماشي انت اللي بعثت لنا message وهربت وتهنينا من جدك؟ coupez coupez coupez. مالا صاي مش تعيطوا لي خويا، هيا نبحثك. واش مراد قول لي خبرني كش مكان جديد. يا خويا ما بان والو، والله ما بان والو. جاب لي ربي، جاب لي ربي وبالك راهو tournage وما حلبناش. ما تقوليش على بالك باللي كون يدير هذه الخرا بيني وبينو، وزعما صح يعني راك sûr يقدر يديرها يعني. نقول لك حاجة، او انا برك الناس مليح قلت لك بالك راهو tournage رسمي 100%. يا جماعة ما بانش، ما كان والو، كان هنا وراح. والله يا خاوتي لا حوست عليه كاع les possibilités اللي قدرت، كاع les options، سيت les logiciels، فليت كلش، قيبها لي في حاجة ما كانش ماكتيفي la localisation تاع التليفون، ما نجبدها. الزول في الاول صحيتو les hommes. كمال الحمد لله لي بنت، ولا غير خفت عليك كيما خويا وليد بابا ويما اللي راهو في livret famille. الله يعزكم، على بالي بلي تحبوني، على بالي. يا صاحبي شادرت على جالك وشادرت على جالك، عباك شوية ما نوصلها للانتربول، حوست عليك partout، بقى غير الحبس. انا قلت صاحبي خاطيه محال، هاد الصوالح خاطيه. هزار شوسم، اسكت اسكت علينا اسكت. يا صبروا يا جماعة خليوه يفهمنا، عندهم الحق اخويا كمال، راك هولتنا صاحبي، حيرتنا. في الحقيقة جماعة ما كاين والو، y a rien يعني. انا نوض الصباح ديسيديت ندير الخير، c'est la première fois في حياتي ندير الخير. درت عمل تطوعي، ايا صدمت على les jeunes تاع الشرق، قلت لهم ارواحوا كان نديرو عمل تطوعي. رفدنا l'eau de javel les balais، لبسنا les masques وصدمنا، نيطواينا كلش، ديزانفكتينا كلش، الاحجار، الازهار، الخور، نيطواينا. كان جايز هاد دمقران même هو نيطواينا كلش، الدعوة كاع désinfectée، فيروس ما يدور في الشهر، هكذا رجعت الشهر. comme انا كنت قائد رحله تما، ما حبيتش يعني ديرونجوني في العمل الخيري اللي كنت نديرو، هذا ما كان يعني. ما شاء الله ما شاء الله، الله يبارك، هالرجاله اللي رفدوا البلاد. شنو قلت لكم قبيلة؟ ما قلت لكمش باللي بالك يكون désinfecté في الدشره؟ زهر اسكت. اي صح، وين راه مراد يا ناس؟ ايه وراه مراد، ما يكون زعما. اسكت سوسم. اسمع صحيت عمر، لحقك ال message تاع كمال. اخويا والله بعث لي message كاتب لي فيه ما تعيطوا لي ما تسقسيو عليا. انا والله يا هاد البنادم غير حيرني، من الصباح وانا نعيط له تليفونه طافي. اسمع ما يكونش هبل يعني. officiel هبل، كان قادر يعيط لنا في التليفون يقول لنا واش كاين. اسمع عيط لزهرو كش ما تلقط لي خبارات وانا نشوف ترى مع بشرى. هيا ومن بعد. الو عمر، جابك ربي الله يخليك قول لي. يا وعلى بالي كنت في بالك وجابني ربي وكنت راح تعيطي لي. اي صاي اني عيطت انا وبسواردي. قولي لي كمال وراه؟ كمال خويا راهو في دارو مع مرته وولادو. يا ولاد الجزائر هذه فيها غير كمال خوك. يا مانيش نهضر على كمال خوك، راني نهضر على كمال تاعنا عبدات.